وأخيرا انصرفنا. يلا يلا bye. bye. أنا هون. مرحبا حبيبتي. بس أنا حابة ضل هون عندك. شو يعني بدك تاخذني غصب عني؟ لا تخافي، أنا رح آخذك إجازة، ما حدا رح يجبرك على شيء، ماشي؟ هاتي شنطايتك، خذي السترة، يلا روح اركبي.